الطواجن، ها الشلايط، ها الحنكوش. الحاكوش تيتو. هبطت من المانيا حتى لهنايا على رمضان وباش ندوق الماكلة المغربية والفطور المغربي، نصومونا في المغرب عاود شويه. اول حاجة اللي غنشارك معكم الاخوان هو البولفي هذا ديال المالح، كما كتشوفوا تبارك الله. دائما كنجي، وماشي غير في رمضان، حتى في الفطار. واحد نسيمة الحريره طالعه ما شاء الله، اللهم بارك. السلام عليكم. اول حاجة رمضان مبارك سعيد. اليوم ان شاء الله غادي يكون اول عندي نهار الفطور على برا، خصوصا يكون معايا الرئيس الياس. الله سي الياس، يحفظك. تبارك الله عليك ونهار كبير هذا. فين جبتينا اليوم الياس؟ اليوم اخي هشام غنفطروا في افخم ما كاين في اقليم تطوان، في مطعم نزهه عين الحصن. ما شاء الله، مرحبا بكم عندنا في مطعم نزهه اللي تبارك الله كيعمل واحد وجبة الافطار هنايا. كاين واحد الفضاء عائلي هنايا في مطعم نزهه. اول حاجة اللي غنشارك معكم الاخوان هو البولفي هذا ديال المالح، كما كتشوفوا تبارك الله. كاين طواجن، عندنا الطاجين الكفتة، كاين طاجين الشطون ديال سبادا، كما كتشوفوا الخير موجود. زائد حاجة اخرى الاخوان، كاين بولفي ديال المالح، يعني المالح كامل كما شفتوه. دابا اجوا معايا نعمروا المالح ديالنا. كتجي كتهز اللي غيعجبك، اي حاجة عجبتك هزها، ومرحبا بكم. كاين حتى البريوه ديال الجبن ها هما. المهم ما ألذ وما أطب، اي حاجة عجباتك هنا غتاكلها ان شاء الله باذن الله. واحد نسيمة الحريره طالعه ما شاء الله، اللهم بارك. اخي حريره كنتم كتعدلوها؟ حنا اللي كنعدلوها، احد معروف من الحريره دائما هنايا، احسن حريره عندنا. معروفة في النزهه. في النزهه. ما شاء الله، والله العظيم اخوتي واحد البحيمة، واحد النسيمه طالعه، واحد النسيمه، اش غنقول لك اخي؟ لا جا قيس يعرف المعنى ديالو. ياك اخي، شجع الناس يجيو يذوقوه. ضروري. الا جاو ما عجباتهمش؟ لا، حنا كنتحملوا المسؤولية ديالها. مرحبا بكم عندنا في النزهه. مطعم النزهه، مرحبا بكم عندنا. وهنا الاخوة كما كتشوفوا هنايا كاين مطعم الشلاضه، يعني الشلاضه اختار اللي عجبك، انواع الشلاضه كامل تبارك الله. ها انا الخير موجود اخوتي، ها بطاطا الروسه بالروز بالقرفه، مكرونيس بصله الروز ببربه، الجعده باللتشين، هذه بعدا خطيرة. لا بعدا هذه كتسالي معايا انا، هذه عندي تبارك الله عليهم اخوتي. ما نساوش الطواجن ديال الدجاج، طواجن ديال اللحم، اشكال وانواع ديال الطواجن تبارك الله ما شاء الله. كاين شباكيه، تمار، بيضة، وطبعا ما نساوش حتى الحلويات، اشكال وانواع. بصحة فطوركم بعدا. الله يعطيك الصحة، شكرا بزاف. كيف جاك الفطور؟ فطور ملكي الصراحة الله، ماشي أول مرة كنجي نفطر هنايا، هذه المرة الثانية ولا الثالثة. تبارك الله وما شاء الله، عندهم الفطور زعما ما شاء الله وصافي. مرحبا بك. الله يبارك فيك، شكرا اخاي. كيف جاك الفطور؟ مزيان، جديد بزاف. هبطت من المانيا حتى لهنايا على رمضان وباش ندوق الماكلة المغربية والفطور المغربي، نصومونا في المغرب عاود شويه. مرحبا بك، بصحة فطوركم بعدا. كيف دوزتوا رمضان؟ مزيان الحمد لله، بارك الله فيك. دائما كتجي النزهه ولا اول فطور عندك؟ لا لا، ماشي اول فطور، دائما كنجي، وماشي غير في رمضان، حتى في الفطار. ايام عاديه. مطعم نزهه زعما غزال الصراحة ربي، عنده جوده واتقان، ماكله مزيونه، شلاضه طرية وصافي، هذا الشيء اللي كاين. بالصحة والراحة. الله يعطيك الصحة. صحة الجاس. فطورك. الله يبارك فيك السي هشام. كيف جاك الفطور السي عادل؟ هو شي حاجة واعرة زعما، فيها داك الشيء منوع، على المالح، الطواجن، الشلايط، ها الحنكوش. الحنكوش تيتو. ها الحنكوش تيتو، ها الانواع ديال العواصر، ها ما شاء الله، l'avocat، ها ما شاء ال panachée، ها اللتشين، ها الحليب، ها الخير موجود. داك الشيء واعر. الحمد لله. الحمد لله على كل حال. الحمد لله. والشلايط منوعة والطواجن تبارك الله، هاد السبادا، هاد كامبا، هاد الطواجن الشطون. المهم يكون عندك غسل.